Salam alaikum. Alors, donc, c'est la deuxième vidéo iOS, Cisco iOS. Donc, je fais la première vidéo comment brancher le PC تاعنا مع le switch ou le routeur avec le câble console, d'accord. Donc, dans le cas, il faut quelques commandes juste pour avoir une idée, d'accord. Juste pour avoir une idée là la configuration les switches et les routeurs, d'accord. Cisco bien sûr. Donc, bon. واحد باغي يسيي باغ اكزومبل يقول لك انا ما عنديش سويتش يدير 70 مليون 100 مليون، ما عنديش روتور يدير 500 مليون. دونك في السيمولاتور هذا تاعنا داكوغ ما كانش غير جوست هادو لي سير لو برونشمون تاع الروتور مع السويتش اكسيتيرا، فيه ميم لا كونفيغوراسيون داكوغ، تقدر دير فيه بزاف صوالح. سادير كي تدخل هنا كنا ندخلوا في السويتش، كنا ندخلوا هنا نشوفوا البور نديروا لي زادريس اي بي اكسيتيرا، مي هادي سي نورمال داكوغ المود مانيوال نقدروا نقولوا. مي ريالمون شوفوا هنا اي او اس كوموندز داكوغ. دونك كي تلونسي اي حاجه هنا هو يلفا لا لونسي هنايا في السويتش داكوغ. بون تبغي انت تكتب هنا ما تكتبش داكوغ، مي تبغي تكتب كاين هنا سي ال اي داكوغ، هذا هو الانترفاس تاعنا داكوغ. دونك في الديبيو كي تحلها نورمالمون تخرج لك هكا داكوغ، ميم في السويتش والروتور. دونك تخرج لك اون انترفاس كيما هذه في البيسي تاعك داكوغ، ومنها tu lances les commandes تاعك داكوغ. وخلينا نشوفوا quelques commandes. غادي نفتحوا un switch par exemple, on va prendre هذا le premier switch par exemple داكوغ. نقولوا هذا c'est un switch Cisco professionnel، هذا هو داكوغ. بالك يدير 70 مليون 80 مليون 100 مليون ولا اكثر باسكو فيه بزاف لي بور داكوغ. دونك باش ما تشريهش وتقعد تسيي فيه، دونك تقدر تدخل هنا وتسيي ديريكتومون في هذا السويتش داكوغ. Donc, un packet tracer, c'est un outil très important, d'accord, très utile pour tester les commandes, باش واحد يتعلم باش يلونسي les commandes تاعه باش يسيي etc. d'accord. Donc voilà, donc حنا قلنا بلي سي بون on a branché le switch تاعنا هذا، نقولوا par exemple le switch réel تاعنا مع le PC تاعنا، حلينا التيرمينال تاعنا الانترفاس هذه ونبداو نديروا les commandes تاعنا d'accord par exemple. Donc par exemple ندخل ندير entrée d'accord, voilà. Donc voilà, on est switch, voilà, mode switch. Donc là je peux lancer des commandes, par exemple par exemple le switch عنده une table, la table des adresses MAC d'accord. On a فيه les adresses MAC باللي تال interface تال port باللي هذا البور الفلاني par exemple هذا البور راه رايح لتال adresse MAC، هذا البور رايح لتال adresse MAC etc. d'accord. C'est l'adresse MAC تاع la carte réseau تاع البي سي تاعنا d'accord. Donc كيفاش نشوف هاد la table des adresses MAC؟ نقدر ندير هنا par exemple show MAC address table d'accord. show MAC address table par exemple d'accord. donc تبغي تشوف لا تشرح فيه في الميموار، دونك دير show MAC address table voilà. donc يوريك باللي الماك address table راه فيها une seule entrée، راه فيها تال adresse MAC راهي في البور الكاتريام داكوغ، في الكاتريام بور داكوغ اللي هو هذا بالك داكوغ. باغ اكزومبل نشوفوا ان اوتر سويتش، خلينا نشوفوا معليش، نشوفوا ان اوتر سويتش معمر شويه. دونك نسيو شو ماك ادريس تايب باغ اكزومبل هذا راه فيه زوج، فيه دو داكوغ. في لافيش 4 ولافيش 5 هذه لادريس ماك راهي في لافيش 4 وهاد لادريس ماك راهي في لافيش 5 par exemple d'accord. donc هذه c'est une commande اسمها show mac address table d'accord. bon واحد يقول لي كيفاش راك دير هكا اس اش وهي ديريكتومون تخرج شو، ديروا تابيلاسيون في الكلافيي لا توش تاب، تعرفوا على توش تاب نوريها لكم. تابيلاسيون كلافي، donc la touche tab هذه d'accord. donc هذه لا توش هذه تاب d'accord. تكون جينيرالمون فوق الشيفت فوق الماجيسكول فوق تاع الفيروياج داكوغ. دونك هذه هي الطاب. دونك كي تجي تكتب جوست لو ديبي دير تابيلاسيون هو يكمل لك ليكريتور داكوغ بور فو فاسيليتي. دونك هذه داكوغ نفسها داكوغ فوالا. دونك نرجع. دونك كي ندير انا باغ اكزومبل شو، ما نديرش شو، ندير اس اش وندير تابيلاسيون
ماك ادرس تيبل سي با لا بين نكتبها كاع ماك فوالا هو يفهم بلي ماك ادرس تيبل دير اونتري فوالا il affiche هادو لي زونتري il affiche par exemple ماك ادرس تيبل par exemple صح d'accord donc هادي c'est un exemple simple على l'utilisation تاع les commandes d'accord par exemple bon هادي ديناميك شنو معناتها ديناميك معناتها هاد لونتري a été rempli dynamiquement c'est-à-dire ماشي حنا عمرناها مانيوالمون ماشي حنا قلنا له بلي في لافيش نيميرو 5 راه كاين هاد لادريس ماك باسكو نقدروا نديروها نقدروا نعمروها مانيوالمون مي هادي ديناميك c'est-à-dire وحدها تعمرت داكا دونك تبغي تعمر مانيوالمون ثاني بوسيبل تعمر مانيوالمون باغ اكزومبل الا بغينا نكونفيغورو هاد السويتش باغي نعمرو مانيوالمون باغ اكزومبل ولا باغي نمحو هاد الماك ادريس تيبل داكا دونك تو سامبلومون خاص نروحو للمود دو كونفيغوراسيون هذا ماناش في المود كونفيغوراسيون انا في المود نورمال داكا كاين مود بريفيليجي اسمه ماشي كونفيغوراسيون بعد المود بريفيليجي c'est-à-dire عندك بلوس دو droit d'accès داكا دونك كيفاش دير تدخل في المود بريفيليجي دونك دير enable تو سامبلومون في الكوموند في الانفيت دو كوموند تاعك تكتب enable ولا تكتب ان داكا هادو كاع يفهمهم رابيدمون دونك enable شو هنا دخل ديريكتومون هنا دار لي دياز كون راك تشوفوا نكبر شويه باش بون ليسونسيال دونك دار دياز شوف هنا كانت سويتش سوبيريور ولات سويتش دياز داكا سويتش دياز معناتها راني في البريفيليجي بيان سور واحد يقول لي شنو كاين لا ديفيرونس بون جينيرالمون ما نعطوش لا مال اي واحد باش يقدر يدخل لهاد لا كونفيغوراسيون تاع السويتش داكا مود بريفيليجي يقدر يشوف بوتيت كيما كنا نشوفوا الماك ادريس تيبل اكسيتيرا مي اللي يدخل خاص يكون عنده مود باس دونك هذه جينيرالمون لو مود بريفيليجي يكون سيدير بروتيجي بار ان مود باس داكا دونك حنا دايرين هذاك لو مود باس دونك حتى يدير المود باس عاد باش يقدر يدخل هاد لا ماني مي جينيرالمون هادو لي سويتش حنا درناهم هداوين دونك ما فيهم ني دونك هاد لي سويتش دونك هداوين درناهم ما درناهم ني مود باس ني ريان دونك ندخلوا لهم ديريكت داكا ما عندناش مشكل ندخلوا لهم ديريكت داكا très bien donc رانا في المود بريفيليجي donc par exemple شنو نديرو quelle commande donc par exemple نمحو الماك ادريس تيبل d'accord donc tout simplement في هذا لو مود نقدر نمحو MAC address table. Pour effacer, c'est tout simplement clear, d'accord, clear, d'accord, MAC address table. Par exemple, il y a les dynamiques, les types dynamiques. Donc, là, par exemple, dynamique. Donc, clear MAC address table dynamique. Par exemple, dire entrée, classe, d'accord. On dit l'autre que show MAC address table, il compte khawi, d'accord. Je vous rah vite, d'accord. Bon, l'imleh fi had simulateur, c'est que presque ماشي presque سي لا كيما لا رياليتي شغل راك تخدم دركا في السويتش تاع 100 مليون دونك اللي يبغي يتعلم il est vraiment très utile d'accord كي تدخل من بعد في لا رياليتي سي اوتر شوز d'accord ماشي سي اوتر شوز سي لا ميم شوز مي تكون في الفيزيك من بعد d'accord دونك تبغي دير اي كونفيغوراسيون تقدر ديرها هنا وتسيب d'accord très bien donc voilà lancina une commande par exemple voilà. Donc, par exemple, نشوف les interfaces, نشوف les cartes réseau, d'accord? Show interfaces, par exemple. نقدر نشوف les interfaces. Donc, يوريني باللي عندك, par exemple, show interfaces. Donc, يوريك باللي عندك fast ethernet 01, la fiche الأولى, فيها كذا telle vitesse, فيها كذا, etc. D'accord? زيد هبط كشغل نهبط كشغل داكوغ عندي الانترفاس الزاوجه راهي شاعله اب داكوغ تشوفها اب اللي هي هذه لا بروميير هذه جو بونس لا دوزيام هذه داكوغ درنا فيها لو بروميير بي سي لو دوزيام بي سي اكسيتيرا راهي شاعله لا فيتاس فيها 100 ميجا اكسيتيرا المهم يوريك لي زانفورماسيون على ليتا باغ اكزومبل تكون في لا سال انفورماتيك وباغي عندك بروبليم في لافيش الاولى ما تشعل لك راهي تشعل يدير بروبليم مع البي سي اكسيتيرا تبغي تطفيها باغ اكزومبل واش عارف هذاك كيما دي فوا في ليستو يقول لك بلي كاين دي بي سي ولا دي سار راه يجيو منهم دي بيراتاج راهم يديروا بهم هاكينغ دونك يحبسوه لهم دونك يحبسوه يجوا يدخلوا هنا في السويتش ويحبسوه داكوغ يدخلوا في هذا الكوموند المهم دونك هنا نشوف شو انترفيسز لانترفاس 3 هاي راه اب ثاني راهي شاعله اكسيتيرا داكوغ
فوالا علاش الانترفاس 4 ثاني راهي شاعله. هما عندنا 1 2 3 4 5 نورمالمون ماهيش شاعله. D'accord, donc on va dire entrée pour voir, donc normalement le quatrième, donc je fais cinquième, bon, cinquième tank là, on va hop, line is connected. On a fait quel switch? On a fait هذا switch, ah d'accord, je pense que on a هذا switch. هو l'essentiel, نروحو شوية, voilà, sixième راهي down par exemple, ولا رانا هنا je pense, ولا خمسة وواحدة راهي down, par exemple, d'accord. وتقعد تهبط حتى تشوف toutes les interfaces. تبغي تحبس دير CTRL C normalement pour arrêter, d'accord. Même في la réalité, d'accord. CTRL C تحبس هذيك لا commande, d'accord. Très bien. صح شفنا الماك ادرس تيبل بصح باغي باغ اكزومبل نطفي بون نشوفوا السويتش زيرو. انا في كل سويتش بون انا في هذا السويتش بون معليش نشوفوا هذا السويتش داكور. باغ اكزومبل راني باغي دونك شفنا دخلنا مود بريفيليجي داكور. شو انترفيسز فوالا دونك هذا الانترفاس الاولى راهي شاعله. باغ اكزومبل لا بروميير انترفاس فاست ايثرنت 01 باغي نطفيها. راهي نجي منها بروبليم، راه كاين بروبليم في هذاك البيسي، راهي فيه فيروس راهي يفوته لنا للريزو، دونك كاين بروبليم. المهم ليسونسيال نيمبورت كيل بروبليم راني باغي نحبس هذاك كوم ادمينستراتور ريزو. انا راني من الادمينستراتور ريزو باغي نحبسه باغ اكزومبل. دونك ندخل هنا، دونك انا راني في لو مود بريفيليجي، صح عندي لو دروا باش نخدم، مي خاصني نبدا نكونفيغوري داكور. دونك باش نبدا نكونفيغوري لي بور باغ اكزومبل، دونك كاين هنا ندخل في المود ان اوتر مود configure terminal d'accord ou la config T même conf T normalement ça passe. L'essentiel config terminal راني دخلت نشوف ان اوتر مود. شوف راني في الدياز، راني في terminal في باغ اكزومبل في المود بريفيليجي، بصح راني في لو مود config داكور. دونك هذا تري امبورطون الكتابه اللي تكون قبل باش تعرف وين راك في كل مود، باسكو جينيرالمون كاين 4 مود. دوك نشوفهم داكور نشوفهم رابيدمون داكور. دونك لو مود الاول نورمال باش تقدر تشوف كالكو انفورماسيون اكسيتيرا. من بعد مود درنا انيبل، دخلنا مود بريفيليجي، عندنا بلوس دو دروا، هذا جينيرالمون بروتيجي بار مود باس. مود كونفيغوراسيون هذا تقدر تكونفيغوري لي سويتش تاعك. باغ اكزومبل اللي شفناهم توتالا عندنا بزاف لي سويتش داكور. عندك اون بيل دو سويتش اللي شفناهم توتالا باغ اكزومبل. هادو لي سويتش راني باغي نكونفيغوريهم كاع. دونك ندخل في الكونفيغ ونقعد نحط لي كوموند تاعي داكور. جينيرالمون حنا كنا نخدموا في لي زونتربريز كبار، دونك نديروا لي لين دو كوموند، بالك نكتبوا 1000 كوموند داكور، نكونوا حاطينها في بلوك نوت، من بعد نعمروهم نحطوهم هنا، نديروا كوبي كولي ويدخل بشويه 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 يدخلوا لي كوموند. سا برون بالك نص ساعه دي فوا باش يدخلوا لي كوموند، باسكو ما يقدرش يدخلوا، خاص يدخلوا بلا لتر داكور. ولا باغ اكزومبل كونفيغ سي بعد او بعد ان اكسيتيرا. دونك ماشي حنا نكتبوا سي، حنا نديروا كوبي كولي هو يفوتهم بالواحد. ليسونسيال ما ندخلش في الديتاي. دونك هذه لو مود كونفيغ اللي رانا فيه. سمعوني ندخل شويه في الديتاي بصح الله غالب، معليش اللي باش اللي يقدر يفهمني مي نسي نبسط لو ماكسيموم داكور. دونك دخلنا في لو مود دو كونفيغوراسيون. دونك نعاود ندير اكزيت، غادي نخرج من المود كونفيغوراسيون. شوف وليت نورمال بريفيليجي، نبغي نزيد نرجع للمود اللي قبله ثاني كندير اكزيت واحده اخرى داكور. رجعت للنورمال. شوفوا داكور راني في النورمال، غادي نقدر نشوف دي انفورماسيون اكسيتيرا. صح نبغي نكونفيغوري خاصني ندخل ندير انيبل داكور. راني انيبل سي بون، راني دخلت مود بريفيليجي. في المود بريفيليجي نقدر نمحي باغ اكزومبل تابل دو روتاج ولا تابل ماك، تاب دي زادريس ماك اكسيتيرا. بصح باغ اكزومبل باغي نكونفيغوري دي بور اكسيتيرا، ما نقدرش هنا، خاصني ندخل في الكونفيغ تيرمينال داكور. دونك راني دخلت دركا في المود كونفيغ تيرمينال. هذه كونفيغوراسيون جينيرال تاع السويتش، اي حاجه جينيرالمون تبغي تكونفيغوريها تقدر تكونفيغوريها داكور. تري بيان داكور. دونك هذا troisième مود. دونك المود الاول مود نورمال داكور، مود بريفيليجي، مود كونفيغوراسيون تيرمينال داكور. و l'autre c'est la configuration générale ou la globale pour configurer les switches تاعك ولا الروتور bien sûr. هذه switch ولا routeur كيف داكور، c'est les mêmes modes. ويبقى لو dernier c'est-à-dire une configuration spécifique. par exemple مانيش باغي نكونفيغوري كلش كاع السويتش، مي راني باغي نكونفيغوري غير البور الفلاني داكور. دونك باغ اكزومبل خلينا نبداو. دونك انا دركا باغي ندخل في الكاتريام مود. باغ اكزومبل قلنا عندنا show interfaces باغ اكزومبل. هنا ما فيش هاد لو مود كونفيغ، خصني نرجع ندير اكزيت وهنا ندير show
interfaces, d'accord, parce que chaque mode a les commentaires, d'accord, donc show interfaces, donc voilà, donc, par exemple l'interface الاولى شوفوا كيسموها l'interface الاولى هي هذه جو بونس هذه ولا هذه ولا هذه ولا من عقل المهم par exemple هذه دونك سموها fast ethernet 0/1 d'accord راهي شاعله راهي كونيكتي اكسترا نقولوا باغ اكزومبل هذه باغي نطفيها باغ اكزومبل هذا البور باغي نطفيه دونك شندير بون دونك خاصني ندخل في المود دو config تاع terminal d'accord très bien درك خاصني ندخل في هذه لافيش سموها fast قلنا ethernet 01 دونك ندير انترفاس ونكتب اسمها fast ethernet ندير غير اف ماجيسكول هو يكمل كي ندير تابيلاسيون d'accord fast ethernet 0/1 voilà donc هذا لو كاتريام مود شوف هنا config interface configure l'interface هذه سي une configuration spécifique c'est-à-dire راني باغي نكونفيغوري غير حاجه صغيره بالسويتش ماشي كلشي كاع السويتش d'accord دونك راني باغي نكونفيغوري l'interface 0 دونك راني في الانترفاس 0 دونك اي حاجه نكتبها غادي تكونفيغورا لهاد الانترفاس يعني هاد لافيش داكوغ هاد لو بون باردون هاد لو بون باغ اكزومبل هذا 0 الاول داكوغ دونك باغ اكزومبل نرجع فوالا دونك باغ اكزومبل راني باغي نطفي مثلا ندير له شات داون داكوغ شات داون معناتها طفي فوالا شو راني طفيته شو طفى داكوغ معناتها هذاك ما يمشيش فوالا دونك interface fast ethernet 01 change states to administratively do down down donc طفيناه d'accord up down up كشاعل tout à l'heure كأن up هايلا d'accord is up دركا ولا down d'accord طفيناه ها ولا راه باين بلي طفيناه ما يخدمش هذاك البيس d'accord ما يقدر ني يرسل ني recevoir des données d'accord très bien نقدروا نخرجوا خلاص كاع لي بروغرام شاعلين الا هذاك البروغرام ماشي شاعل d'accord très bien صح انا باغي نشعلو حاجه تري سامبل كنا درنا شات داون درك نشعلوه نديرو نو شات داون داكوغ جينيرالمون نستعملو نو بزاف عكس لا كوموند تاعك باغ اكزومبل من بعد تشوفو ثاني روت باش دير روتاج نو اي بي روت اكسيتيرا المهم نو شات داون فوالا راني شعلته داكوغ عاود رجع ميم غيالمون تشوفو بلي شعل الضوء تاعه اكسيتيرا داكوغ دونك سي حاجه ماشي حاجه كبيره دونك نعاود نرجع باش تفهموا مليح عندنا 4 مود دونك هنا في pour simplifier دونك في لي كوموند عندنا 4 تاع لي مود utilisateur نورمال اللي كنا فيه في الديبي داكوغ تقدر تشوف لي زانفورماسيون mode d'exécution privilégié d'accord تقدر تشوف عندك plus de droits d'accès généralement protégé par un mot de passe دونك دير enable تدخل لهذا المود من هذا المود تبغي تكونفيغوري السويتش تاعك اون كونفيغوراسيون جلوبال دونك دير config terminal داكوغ configuration terminal ها هي داكوغ ومن هذاك تبغي دير اون كونفيغوراسيون سبيسيفيك تكونفيغوري غير هذاك السويتش اكسيتيرا دونك كاين كونفيغوراسيون سبيسيفيك دير باغ اكزومبل تدخل انترفاس كذا كذا داكوغ كيما درنا هنا دونك نعاود نوريكم ندير exit داكوغ exit فوالا رانا في المود utilisateur نورمال نشوف show MAC address table par exemple راني نشوف داكوغ صح لا راني باغي ندخل مود بريفيليجي enable راني دخلت مود بريفيليجي داكوغ راني دخلت مود بريفيليجي داكوغ من مود بريفيليجي نقدروا نديروا باغ اكزومبل شنو قلنا clear MAC address table باغ اكزومبل ولا clear port security داكوغ clear MAC address table داكوغ راني خويته باغ اكزومبل ولا clear MAC address table شنو قلنا ديناميك داكوغ ولا ستاتيك داكوغ يمحي لك لي زونطري ديناميك داكوغ صح نبغي ندخل في المود كونفيغوراسيون قلنا نكتبوا نزيدوا ندخلوا config terminal داكوغ فوالا رانا دخلنا في المود كونفيغوراسيون تيرمينال تبغي تكونفيغوري دون فاسون جينيرال السويتش تاعك تحط دي لين دو كوموند واجدين تبغي ولا تكونفيغوري لا دخلت راك دخلت غير بيديك هكا باسكو عندك بروبليم في هذاك البور باغي تشعله باغي تطفيه باغي دير اي حاجه مش عارف با فورسيمون دير ادريس اي بي بلاصه فلانيه في الروتور باغي تبدل لادريس اي بي تاع البور الفلاني كما كنا نديرو هنا داكوغ كما كنا نديرو هنا نجو ندخلو هنا وندخلو في الانترفاس ونبدلو لادريس اي بي ونحطو لادريس ماك ولا نشعلوه داكوغ دونك تدخل في الكونفيغ تيرمينال ولا كونفيغ سبيسيفيك تاع هاد الانترفاس تاع الانترفاس فاست ايثرنت 00 داكوغ دونك ندخل هنا خلينا نسيوها معليش دونك هذه المود باردون فوالا فوالا
d'accord. Donc هذه نبغي ندخل قلنا الانترفاس ندير الاسم تاع الانترفاس فاست ايثرنت نديرو 02 باغ اكزومبل شوفوا اسكو فوالا دونك راني في المود انترفاس فاست ايثرنت 2 نبغي نطفي فاست ايثرنت 2 باغ اكزومبل دونك là je peux configurer je peux نزيد des adresses IP وانا ما كاش في السويتش ما كاش des adresses IP في les interfaces مي في الروتر سي قلنا شاك انترفاس شاك كي نقولوا انترفاس سمحوا لي كي نقولوا انترفاس نقصد بها كارت ريزو داكوغ هنا يقصد بها كارت ريزو ولا اون فيش ار جي 45 داكوغ دونك في الروتر قلنا باللي لي بور هادو هما دي كارت ريزو دونك عندهم دي زادريس ماك عندهم دي زادريس اي بي دونك نقدر نعطي هادي اون ادريس اي بي هادي اون ادريس اي بي دونك غادي نديروها نقدروا نديروها في لي روتر داكوغ المهم دوك نشوفوا بالك كلكو زيكزارسيس ولا كلكو زيكزامبل على لي روتر داكوغ فوالا دونك باغ اكزومبل قلنا نطفوا البور انا في دوزيام بور بالك هذا ولا هذا جو بونس دونك ندير نقول له شات داون فوالا راني طفيت هذا لو بور نبغي نعاود نشعله باغ اكزومبل نو شات داون داكوغ راني عاود شعلت اكسيتيرا داكوغ بيان سور نبغي نخرج باغ اكزومبل ندير اكزيت اكسيتيرا داكوغ باغ اكزومبل نبغي نشوف دونك سي بون سي كلير هادو لي 4 نيفو دونك غادي جوست بور كومبروندر هاد لي 4 نيفو دو في ligne de commande d'accord donc voilà mode privilégié chez dire donc mode non privilégié qui dire enable qui dire configure terminal mode configuration globale qui dire l'interface etc donc mode configuration spécifique dans l'interface ou autre chose d'accord voilà d'accord donc voilà c'est bon c'est pas grand chose alors le privilégié voilà donc mode utilisateur dire enable il تحب dire disable ou dire exit configure terminal exit ou te trouves l'interface etc donc mode utilisateur mode privilégié mode configuration globale mode configuration spécifique c'est clair ça va très bien bon donc je pense que c'est simple je trouve c'est pas grand chose il suffit de comprendre le principe de base بعد نروح configurer le routeur تاعك كيما تبغي صح غادي نوريكم نزيدو une autre vidéo ولا نخلوها في هاد لا فيديو معليش خلينا في هاد لا فيديو نكملوا هاد كاع ليستوار تاع هاد لا كونفيغوراسيون هكا دونك باغ اكزومبل باغي نشوف لي كوموند تاعي اللي كتبتهم دونك هنا في السويتش هذا راني كاتب دي كوموند باش نعرف بالك غلطت في حاجه هنا دونك ندير شو هيستوري باغ اكزومبل داكوغ l'historique مانيش داير دي كوموند دونك نقولوا باغ اكزومبل كنت داير enable كنت داير show interfaces par exemple etc donc نبغي نشوف l'historique تاع لي كوموند فوالا دونك شو يعطيني كاع اش كتبت داكوغ درت له show history قال لي كتبت show history كتبت enable كتبت show interfaces etc باش نعرف اش درت داكوغ لي كوموند اللي درتهم d'accord صح donc هادو concernant les switches la même chose pour les routeurs le routeur la même chose donc ندخل الروتر n'importe quel routeur par exemple هذا d'accord كي ندخل هنا donc la même chose donc راني في الروتر نبغي ندير enable d'accord نبغي ندخل configuration terminal والله باغي نكونفيغوري l'interface فلانيه par exemple انا عندي deux interfaces 00 ثاني و 01 je pense d'accord نبغي نديرو show interfaces show هنا هاد المود ما فيش ولا سينو معليش نشوفو رابيدمون هنا عندنا fast ethernet 00 fast ethernet 01 داكوغ خلينا نشوفو معليش لي كوموند نشوفوهم هنا دونك هنا ندير show interfaces داكوغ فوالا دونك عندي 00 راهي شاعله يعطيك نورمالمون لادريس اي بي تاعها اوف ها ولا و 01 هاي لادريس اي بي هاي تاعها داكوغ 10.00.99 sur 8 d'accord 255.0.0.0 d'accord 8 bits pour la partie réseau d'accord كما شفتوهم في TD etc هنا تانيك سي البور الاول سي 192.168.1.99 sur 24 d'accord معناتها 24 بور في لا كلاس سي غادي sans sous réseau وهنا la classe A sans sous réseau d'accord c'est clair voilà donc هادو شفنا les interfaces donc par exemple باغي نطفي هذه نشعل كيما حنا كنا نديرو هنا tout à l'heure كنا نشعلو دونك هذه نشعلو اش معناتها سي no shutdown d'accord no shutdown هذه لا نشعلو الا نطفي
shutdown. D'accord. Donc نسيت نقول لكم حاجه تري امبورطونت الا تبغوا تتعلموا ثاني هذو لي كوموند كاينين سور انترنت. داكوغ كاع لي كوموند تبغوا تتعلموا تقدروا تتعلموا. مي ثاني السيميلاتور ممكن يعلمكم. دونك هنا شوفوا معايا. دونك كي نخدموا هنا كي كنا نخدموا هنا بايزون كي كنا نديروا نشعلوا ونطفوا. شوفوا هنا شوفوا هنا طفيت فوالا دخل في config ef config interface دخل في لو ديرني مود ودار شوفوا هنا shut down طفاه. داكوغ دخل في الانترفاس. شوفوا هنا دخل في الانترفاس اللي يسموها 00 هاي الانترفاس فاست ايثرنت 00 وطفاها دار shut down. دركا كون نشعلوها شوفوا معايا كون نشعلوها غادي يدير نو shut down. نكبروها شويه هكا. دونك شوفوا هنا مليح. دونك غادي يدير نو شات داون. هاهي داكوغ كي شغل انت درت شات داون ولا نو شات داون. داكوغ فوالا. دونك نعاود نديرها مثلا هنا نسيي. دونك ندير شات داون فوالا. دونك طفى هذا البون. داكوغ نو شات داون. هادو تستعملوهم دي زيكزامبل سامبل مي تستعملوهم دي فوا تشوفوا دي بروبليم اكسيتيرا. Par exemple, خلينا نديرو par exemple le routage, la table de نشوفوا la table de routage par exemple. D'accord. Donc la table de routage par exemple باغي نشوف la table de routage ندير له show ولا IP routes show IP routes normalement show pardon IP routes non pardon show IP voilà. Donc شو هنا درت show IP routes. D'accord. Donc يوريني هما لا لي في لا تابل دو روت لا تابل دو روتاج تاعنا اللي شفناها هنا. داكوغ اللي عمرناها هنا الى راكم عاقلين. داكوغ يوريها لنا في الانترفاس. دونك تبغي تشوفها هنا. دونك فوالا قال لك بلي عندك باغ اكزومبل هاد لاكوم هادي زدناها باش تروح لهاد الريزو 170.24.00/16 غادي تروح فيا تال روتور. داكوغ 10.0.0.100 هاي اللي درناها. داكوغ باش تروح فلا دونك كيما هنا 180 باردون باش تروح 201.10/24 خاص تروح فيا 10.0.0.100 صح. باش تروح 10.0.0.08 هذه ما عمرناهاش حنايا. داكوغ 10.0.0.8 علاش ما عمرناهاش باسكو لو 10 راه هنا راه الي كونيكتي مع الروتور. دونك هو قال لك اصلا 10.0.0.8 is directly connected via 01 و 200 و 192.168.1 هذا الريزو is directly connected لل 00 fast ethernet 00. ما يحتاج نعمرها في الطاب دو روتاج مي خلاص يعرف. داكا يعرف هاد لو ريزو ويعرف هاد لو ريزو. داكا شو هنا درنا تو سامبلومون درنا show IP pardon show IP routes. داكا فوالا صح. باغي نعمر الاي بي روت باغ اكزومبل باغي نعمر وحده جديده كيما حنا هنا جينا نديرو النيتورك والماسك نيكست هوب. داكوغ شفناها من قبل. دونك درنا اد اجوتينا وحده ونقولوا باغ اكزومبل باغي نصنع وحده انا. داكوغ غندير نابورت كو. داكوغ دونك تو سامبلومون دونك تدخل في المود دو كونفيغوراسيون نديرو باغ اكزومبل اي بي روتس. فوالا دونك اي بي روتس. دونك ونحط لي ميم انفورماسيون اللي كنا دخلناهم هنا. دخلنا نيتورك دخلنا الماسك دخلنا نيكست هوب. دونك نيتورك دونك اي بي روتس باغ اكزومبل راني باغي نروح للريزو باغ اكزومبل جو سي با 123.2.0.0 اللي عنده لو ماسك 255.255.0.0 باغ اكزومبل غادي يفوت فيا لو روتور جو سي با 10.0.0.99 par exemple, n'importe quoi. D'accord. Donc, dire هكا voilà. نقول لك next hop. شوف راه فهم لا كوموند قال لي next hop
يقول لك هاد لادريس تاع الروتر اللي رانا فيه ما تقدرش تدخله. دونك نعطوه اون ادريس تاع روتر واحد اخر 10.0.0.99 باغ اكزومبل نعطوه تاع هذا سي 10.0.0.100 دونك نبدلوها. دونك ندير هنا 10.0.0.100 فوالا سا مارش. كون نروح نشوفو دركا في لا كونفيك فوالا زادت هنا هايله 123 اللي دخلنا داكوغ 123 كدا كدا كدا. بون هذا الريزو ما كانش غير من عندي داكوغ. نقولوا باغ اكزومبل الا بغيت تروح لهذا الريزو فوت على هذه داكوغ. صح راني باغي نمحي هذا دونك نورمالمون دير نو اي بي روت داكوغ. دونك فوالا دونك ندير هنا نورمالمون نكتب نو اي بي روت ونعطيه لي زانفورماسيون تاعها يمحاها داكوغ. شوفوا بلي سي با غران شوز تتعلموها في كلكو جور صديق تقدروا هنا تقعدوا تسيو حتى تعلموا ليسونسيال بيان سور باش تدخلوا ان شاء الله في لي زونتربريز اون فوا تكملوا الليسونس تاعكم الماستر تقدروا تدخلوا في لي زونتربريز او موان عندكم ان باجاج او موان عندكم اون ايدي داكوغ. اون ايدي وسيتوها ماشي اون ايدي غير هكا داكوغ ماشي ثقافه عامه لا هذه حاجه براتيك تخدموا بها داكوغ. Ça va? IP address, no IP address, etc. Par exemple, on va نبدل l'adresse IP تاع هذه. D'accord? Fast Ethernet 00 كنا دايرينها 192.168.1.99 avec le masque 255.255.255.0. كيفاش ندير؟ نبدلها. نبقى نديرها وانتم نعطيها لكم اكزرسيس سيوها. دونك كيفاش ندير؟ دونك ندخل. دونك شنو ندير؟ تقولوا لي. دونك ندير enable داكوغ ندخل في المود بريفيليجي تري بيان. اسكو نقدر نكونفيغوري ديريكتومون؟ لا حتى ندخل في الكونفيغوراسيون. دونك كونفيغوراسيون تيرمينال تري بيان. راني في لا كونفيغوراسيون جينيرال صح. انا راني باغي نبدل هاد الانترفاس هاد لافيش هاد الانترفاس الاولى راني باغي نبدل لادريس اي بي تاعها اللي هي هاد فاست ايثرنت 00 01 ما يهمش نقولوا هادي باغ داكوغ. دونك شندير؟ دونك ندير داكوغ. دونك كونفيغوراسيون داكوغ راني في المود كونفيغوراسيون صح. باغي ندخل في الانترفاس دونك نقول له انترفاس فاست ايثرنت باغ اكزومبل 00 ندخل فيها راني في لا كونفيغوراسيون سبيسيفيك داكوغ 00 لا 01 تري بيان راني فيها. نقدر نطفيها نقدر نشعلها نقدر نبدلها لادريس اي بي. دونك شنو ندير تو سامبلومون باش نبدلها لادريس اي بي دونك ندير اي بي باردون ادريس فوالا ونحط لادريس اي بي افيك الماسك داكوغ. دونك اي بي ادريس باغ اكزومبل هي راهي 192.168.1.99 غادي نبدلها ندير 192.168.1.230 غير باش نبدل داكوغ باش تشوفوها ماسك 255.255.255.0 سي بون سا مارش. نروحو ندخلو نشوفوها دركا فوالا تبدلت داكوغ. داكوغ بون هذا بيان سور ما كايناش في لا رياليتي هذه سي جوست في السيمولاتور داكوغ بصح في لا رياليتي تشوفوها هكا داكوغ. سي كلير سا فا فوالا سي تو. هذه هي لا كونفيغوراسيون تاع لي سويتش اي لي روتور داكوغ. دونك عطيتكم اون ايدي كيفاش تدخلوا مود utilisateur مود privilégié مود configuration globale مود configuration spécifique quelques commandes كيفاش تكونفيغوري لي زانترفاس كيفاش تطفوهم كيفاش تشعلوهم كيفاش ديروا اي حاجه عطيت كيفاش ديروا تاب دو روتاج كيفاش ديروا تاب دي زادريس ما كيفاش تخووهم كيفاش تعمروهم اكسيتيرا. تدخلوا في جوجل حوسوا عليهم داكوغ حوسوا على دي كوموند سي ديروا صوالح تقدروا منها تتعلموا سادير باغ اكزومبل شوفوا هنا انا كي بدلت شوف هنا غادي نبدل باغ اكزومبل 192.168 شوف غادي غير نبدل هنا غادي يتبدل لتحت هنا داكوغ. دونك يدير لك لا كوموند دونك 1.99 نورمالمون سمحوا لي فوالا ها ولا دار اي بي ادريس فوالا حط طفيتها وشعلتها دار شات داون نو شات داون اكسيتيرا داكوغ سي كلير. دونك منها تتعلموا تقدروا تشوفوا لي كوموند اللي يديرهم هنايا هو سيو تبدلوا هنا تبدلوا اي حاجه هنا هو يبدلها في الانترفاس في الاي او اس تاع سيسكو داكوغ. تقدروا تتعلموا بزاف صوالح بيان سور. هنا هذا اللي نهضروا عليه سي حاجه بروفيسيونيل تري بروفيسيونيل سي هذا اللي تتلاقوه في لي زونتربريز الكبار هذا اللي تلاقوه سوناتراك جايزي في اوريدو في نيمبورت كال انتربريز فوالا. هذا ما تشوفوش في لي زونتربريز الصغار هذا جينيرالمون لا كونفيغوراسيون تاع روتور تاع سويتش ما كايناش. سويتش جينيرالمون في لي زونتربريز الصغار يشوف سويتش هذاك الصغير ما يتكونفيغوراش اصلا داكوغ.
ولا يتكونفيغورا كيما عندنا في الدار بالواي فاي صافي بالادريس اي بي تاعك تدخل النافيغاتور وتعمر لي زانفورماسيون. بصح لا كونفيغوراسيون بروفيسيونيل هذه تندار مع لي سويتش اللي غاليين بزاف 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 تاع 100 مليون 200 مليون 300 مليار كاين تاع مليار وي دي روتور مليار. دونك هنا هذه هي لا كونفيغوراسيون تاعها. بيان سور ما درنا غير حاجه قليله منها. انا سيت نبينها لكم غير بسطتها لكم غير باش تفهموني مليح. بيان سور بصح هذا هو لو برينسيپ. الا فهمتوا هذا خلاص روح. مام كي تدخلوا من بعد ان شاء الله لي زونتربريز هذا اللي تحتاجوه، ما تحتاجوش ديتاي اكثر من هذا. كي تدخلوا غادي تتعلموا معهم كيفاش ديروا لي زوتر كوموند. بون هنا ما عنديش في هذا البيسي ولا خصني نحوس لكم على دي كونفيغ باغ اكزومبل تاع 300 يعني une entreprise فيها 300 بيسي باغ اكزومبل كيفاش كنا نديروا لا كونفيغوراسيون الروتاج اكسيتيرا. دي فوا قلنا نديروا باغ اكزومبل 1000 لين باغ اكزومبل 500 لين ونعمروهم في لي سويتش. سا برون نص ساعه حتى الساعه دي فوا باش تدخل لا كونفيغوراسيون. دي فوا فيها دي زيرور خاصنا نعاودو. تخيل انت دير ساعه تقرا لا كونفيغوراسيون تندار وتعاود تبدل من بعد تبدل مانيوالمون اكسيتيرا. داكور هذه هي خدمتنا، خدمه لي زانفورماتيسيان لي ادمينستراتور réseau. Ça marche, c'est clair? Je pense que si toi ça va. Je pense que si toi concernant le chapitre. D'accord? C'est clair? Donc, on va dire des exercices, on va comme des exercices. Si vous بهم باش من بعد في التست تاع تي بي غنديروا هادو لي تروك مع بعض. داكور تكونوا فاهمين واش درنا. D'accord? Ça marche? Voilà, à la prochaine vidéo.